صدمة الفول السوداني. لو سألتك الفول السوداني أصله وين؟ أكيد حتقول لي من السودان، صح؟ الإجابة دي هتصدمك، لأنه الفول السوداني مش سوداني ولا إفريقي حتى. الأصل الحقيقي للنبتة دي جاي من محل بعيد جدا، من أمريكا الجنوبية، وتحديدا بين البرازيل والبيرو. السكان الأصليين هناك كانوا بيزرعوه من آلاف السنين قبل ما يوصل لنا. القصة بدأت قبل 500 سنة لما المستكشفين البرتغاليين شالوه في سفنهم ونقلوه لغرب أفريقيا، والمفاجأة إن التربة الإفريقية طلعت مثالية جدا للنبتة دي، فانتشر في القارة بصورة رهيبة جدا. طيب، ليه سميناه فول سوداني؟ في القرن ال19 كان السودان هو ال top في زراعته وتصديره لمصر والشام. التجار من جودة المحصول بقوا يسموه الفول السوداني كعلامة جودة يعني، لدرجة إنه بقى ماركة مسجلة في العالم كله باسمنا. يعني الأرض أمريكية والاسم والجودة سودانية 100%. قول لي في التعليقات، كنت بتعرف المعلومة دي قبل كده؟